الجزيرة كلشي عارف بانه رئيس التحرير ديالكم جزائري كيدير المستحيل باش يخيب الصورة ديال المغرب. اجيو تشوفوا دابا حنا غنسورشيو، غادي نشوفوا الترتيب ديال الدول من حيث الجودة ديال التعليم في 2023 2024 ما بين تالا. انا دابا كاين في النرويج، يعني ما عنديش ال réseau ديال المغرب اللي تقول زعما المخزن هو اللي مغير المعلومات وداك الشيء، ولا كاين في الجزائر. احنا دابا في search ديال النرويج، احنا نشوفوا الخوت. شوفوا معايا كما كتلاحظوا معايا، سيرشيت في جوجل شنو هو جوده ديال التعليم، ترتيب الدول من حيث جودة التعليم 2023 2024. درتها بالعربية باش الناس يفهموا. ملي كنهبطوا الترتيب، عطونا الترتيب ديال العالم كامل. اوكي، ترتيب الدول من حيث جودة التعليم، من الاولى هي الولايات المتحدة الامريكية وانت غادي. حنا غادي نشوفوا معايا، غنشوفوا فين هي هاد الجزائر وفين هي المغرب. في الدول العربية كما كتشوفوا الامارات من الاوائل، كما كتشوف معايا مصر حتى هي من الاوائل. يلا زيد سيدي. المغرب بانت لي انا هنايا، ها هي المغرب في الرقم 58. اوكي، الرقم 58. فين هي الجزائر؟ ما بانش لي الجزائر هنا. انا نوريكم فين هي الجزائر. حنا في الترتيب 58 عالميا، ها هي الجزائر 67، حنا 58، نتوما 67، بيناتنا تقريبا 9 ديال المراتب. وكتقولوا زعما نتوما، يلا فين هو هاد الكذوب اللي كتكذبوا على الناس؟ انا ها website ها هو، دخلوا ليه المشهد ها هو. وغادي نشوفوا شي site واحد اخر، تسناو. وعاوتاني فاش غادي نمشيو واحد ال website انجليزي، most educated countries in Africa، يعني الدول اللي most educated، يعني الناس اللي قارية، اللي ما فيهاش يعني ضد الجهل، الناس اللي قارية في الدولة ديالها. كنجيو هنا كنشوفوا ال ranking ديالها، ال number 1 هي سوايسلاند، سوازيلاند، هذه من واحد البلاصة في افريقيا، نيجيريا، زيمبابوي، Egypt، تونيزيا، غانا، 7 بوتسوانا، و8 المغرب، و9 South Africa. فين هي الجزائر؟ اعطوني فين هي الجزائر. ها هو. وضحكوا على العقول الضعيفة ديالكم، باز لكم. حنا ملي كتخرج في المغرب، المدن السياحية ولا حتى في المدن غير السياحية في المغرب، كتلقى بنادم بزاف عنده واحد الطلاقه في اللغة الفرنسية واللغة الانجليزية واللغة الاسبانيه. كتلقى المغاربة ال minimum عندهم ثلاثة ديال اللغات كيهضروا بها. والوزراء ديال المغرب و surtout وزير الصناعة عنده طلاقه في الانجليزية والاسبانيه و اسبانيا. هادشي غير كنقول لك غير شوية من بزاف. كتلقى اغلبية المغاربة قارين عارفين شنو كاين، وتجي تكذب على الناس وتقول لهم بانه المخزن كيدير حشومه كاع. تقول هاد الهضرة هادي حشومه كاع. كدولة اسلامية بحالنا بحالكم كطيح المنكر و على خوتك المسلمين، حشومه كاع. نحن لكم.